عندك هنا الكوشات وغلاف للقنفات. هوم اسطنبول موفر لنا كل شيء، ما يخليك بحازة شيء. السلام عليكم حبايب قلبي. اليوم احنا جايين المول اوف كركوك. شايفين مول داخل مول؟ اول مرة يمكن تسمعوها. تعالوا وياي حتى اشوفكم المول الداخل المول يصير. مول اسطنبول يعني غراض العجيبة، يمكن اول مرة راح تشوفها ويانا. اول مرة بحياتك راح تشوف مول داخل مول. تعالوا وياي حتى اشوفكم الغراض العجيبة وانت بعينك احكم. بس ملاحظة واحدة، دقائق انتظر الفيديو راح تستفاد. تعالوا وياي. هذا اخر طابق من مول اوف كركوك، سمايلاند بصفة هوم اسطنبول، بيت الاسطنبول هذاك هو. تعالوا وياي خل اشوفكم انواع الغراض وتحفه. يلا ها يابا، شلون مكان جايبكم؟ انواع الغراض التحفة.